قبل أشهر قال الرئيس الأمريكي جو بايدن بوضوح إن الولايات المتحدة لن ترسل أنظمة صواريخ متطورة لأوكرانيا يمكنها ضرب روسيا بها، وهو ما أثار جدلا واسعا في الأوساط الأمريكية حول البعد الأخلاقي والمصلحة السياسية في هذا الموقف، حيث تخشى الإدارة الأمريكية التي خصصت مليارات الدولارات للمساعدة العسكرية لأوكرانيا أن تنجر وحلفاؤها في شمال الأطلسي إلى صراع مباشر مع موسكو. لكن بعد استغاثة أوكرانيا وتحذيرها لحلفائها من وضع سيء في مسار الحرب وحاجتها لأسلحة ثقيلة كي تستطيع صد الهجمات الروسية من خلال دعوة الرئيس الأوكراني فولوديمير زيلينسكي إدارة الرئيس بايدن تسليم بلاده صواريخ هجومية متقدمة لمواجهة القصف الروسي العنيف على بلاده. وما سهل من مهمة الرئيس زيلينسكي في طلب المزيد من الأسلحة الدعم الكبير الذي تحظى به بلاده داخل الكونغرس بأعضائه الجمهوريين والديمقراطيين. ذلك وضع إدارة جو بايدن بين معضلة الرغبة في دعم كييف من جانب وبين مخاوف التصعيد غير المرغوب فيه مع موسكو من جانب آخر. لكن في نهاية الأمر على ما يبدو أن الإدارة الأمريكية استجابت للضغوط المحلية والدولية وحسمت أمرها واتخذت القرار وأعطت الضوء الأخضر لتزويد أوكرانيا بأسلحة هجومية متطورة وبعيدة المدى، والتي تتمثل بمنظومة هيمارس الصاروخية الراجمات الأمريكية التي لا مثيل لها، بمميزات فريدة تمنحها القدرة على إصابة الأهداف بدقة عالية وفي نطاقات بعيدة والوصول إلى أماكن يصعب الوصول إليها، ليأتي الرد سريعا من روسيا وتعتبر ذلك إعلان حرب ضدها، ذلك على لسان رئيسها بوتين الذي هدد حلف الناتو ووعدهم بنتائج لم يرها العالم وعواقب لم يشهدوها أبدا في تاريخهم. فما قصة تلك المنظومة الصاروخية التي أخافت روسيا وجعلتها تستنفر؟ وهل انتقلت القوات الأوكرانية من مرحلة الدفاع إلى مرحلة الهجوم؟ راجمات لا مثيل لها. تتمتع راجمة الصواريخ الأمريكية هيمارس بميزات فريدة من نوعها، فهي قادرة على إصابة أهداف بعيدة وبدقة متناهية وفي نطاقات بعيدة ومختلفة. وهذه المنظومة بالغة الدقة هي من صناعة شركة لوكهيد مارتن الأمريكية. هيمارس M142 هي راجمات صواريخ تركب على مدرعات خفيفة بعجلات وتطلق صواريخ موجهة ودقيقة الإصابة. كما لدى كل من أوكرانيا وروسيا منظومات صاروخية، لكن هيمارس أطول مدى وأكثر دقة حيث يصل مداها إلى 80 كيلومترا. كما أن لدى الجيش الأمريكي صواريخ من نفس النوعية يصل مداها إلى مئات الكيلومترات. ويقول الجيش الأمريكي إنها مصممة لإطلاق أحدث الذخائر الدقيقة التي تتراوح بين 15 إلى 499 كيلومترا، بما في ذلك الصواريخ الدقيقة من نوع GMLRS. كما تعتبر من ضمن طراز MLRS التي يصل مداها إلى أكثر من 70 كيلومترا. وفقا للجيش الأمريكي إنها توفر مزايا تكتيكية هامة، من أهمها سرعة الاستجابة والقدرة على إطلاق هجمات مميتة وإحداث أضرار كبيرة للعدو. كما تعمل طوال الوقت وفي جميع الأحوال الجوية وفي البيئات المفتوحة والحضرية والمعقدة وفي النطاقات القريبة والبعيدة لمساعدة قوات التدخل المبكر وقوات الطوارئ وألوية المدفعية الميدانية وغيرها. يبلغ وزن الراجمة حوالي 15 طنا، والسرعة القصوى لها هي 94 كيلومترا في الساعة. إذ تقول شركة المصنعة إن هذا النظام تمت تجربته بنجاح وأثبت فعاليته العالية، ويمكنه تغيير الطريقة التي يحارب بها الجيش في ساحة المعركة بسبب قدرته على الحرب التي لا مثيل لها في الميدان. وتشير إلى أن تثبيتها على ظهر عربة مدرعة بدلا من عربة بجنازير يمنحها قدرة فريدة على إطلاق النار، لأنها تمكن الجنود من التمركز والاشتباك والانتقال بسرعة بعد إطلاق النار والانسحاب من المواقع الخطرة. كما أن الوزن الخفيف يمنحها قدرة مميزة على التنقل والوصول إلى الأماكن التي كان يعتقد في السابق أنه يصعب الوصول إليها.
ويمكن حملها على ظهر طائرات النقل والسفن في أي مكان في العالم. وحسب الشركة إن هذه الراجمة تمكن الولايات المتحدة من جمع قوة النيران المدفعية في جميع أنحاء العالم، لتكون هذه المنظومة الصاروخية أقوى مساعدات أمريكا العسكرية لأوكرانيا منذ بدء الحرب، والتي ستمنح القوات الأوكرانية زمام المبادرة بالهجوم بدل الدفاع، مع القدرة على توجيه ضربات خلف الخطوط الروسية وعلى مسافات محمية من أسلحة روسيا بعيدة المدى، إضافة لتهديدها مستودعات الإمداد الروسية رغم معاناة القوات الروسية من مشاكل لوجستية بالأساس. واشنطن تصب الزيت على النار. لطالما أكد مرارا وتكرارا الرئيس بايدن أن بلاده لن ترسل صواريخ يمكنها ضرب روسيا، ورغم تأكيد المسؤولين الأوكرانيين له أن الصواريخ لن تستخدم إلا لصد القوات الروسية في أوكرانيا وليس لمهاجمة الأراضي الروسية، حيث كان رافضا للفكرة تماما، إلى أن أعلن بايدن في مقال نشرته صحيفة نيويورك تايمز أن واشنطن ستزود الأوكرانيين بأنظمة صاروخية أكثر تطورا، مما سيتيح لهم أن يصيبوا بدقة أكثر أهدافا أساسية في ميدان المعركة. ليوضح مسؤول كبير في البيت الأبيض أن الأمر يتعلق براجمات الصواريخ المتقدمة من طراز هيمارس التي يصل مداها إلى حوالي 80 كيلومترا فقط، منعا لأي اشتباك مع روسيا، وفي نفس الوقت تمكن الأوكران من الاشتباك مع الروس من مسافات طويلة. ويعتبر الخبراء أن قرار بايدن تزويد الأوكرانيين بأنظمة صاروخية متطورة هو قرار سياسي بالأساس، فهو لا يريد التصعيد المباشر مع روسيا، لكن ذلك لم يقنع الروس الذين أبدوا تخوفهم من ذلك القرار، واعتبروه إعلان حرب ضدهم من أمريكا وحلفائها في الناتو، حيث أنه في حال تم نصب المنظومة الصاروخية هيمارس بالقرب من الحدود الروسية، والحديث هنا عن مدينة خاركيف الأوكرانية، فإنها بتلك الحالة تهدد الأراضي الروسية ويمكنها ضرب أهداف داخل روسيا وإصابتها بدقة عالية. ليأتي الرد سريعا من الرئيس الروسي فلاديمير بوتين الذي هدد أمريكا وحلف الناتو، مؤكدا أن أي محاولة للتدخل في العملية العسكرية بأوكرانيا ستؤدي إلى نتائج لم يرها العالم، وحذرهم أن مشاركتهم في النزاع ستؤدي إلى عواقب لم يشهدوها أبدا في تاريخهم. ليعود الكريملين ويؤكد على كلام زعيمه بوتين ويتهم واشنطن بصب الزيت على النار، وفقا للمتحدث باسمه ديمتري بيسكوف، حيث قال إن خطط الولايات المتحدة هي محاربة روسيا حتى آخر أوكراني وتسليم شحنات أسلحة من هذا النوع لا يشجع القيادة الأوكرانية على استئناف مفاوضات السلام. ليتبعه السفير الروسي في الولايات المتحدة أناتولي أنتونوف بالتحذير من تزويد أمريكا لكييف بأنظمة صواريخ بعيدة المدى، الأمر الذي سيؤدي إلى تصعيد الصراع في أوكرانيا إلى حد كبير، كما أعرب عن أمله في أن تسود الفطرة السليمة ولا تتخذ واشنطن مثل هذه الخطوة الاستفزازية، مضيفا أنه لطالما حذرت بلاده القيادة الأمريكية من ضخ غير مسبوق للأسلحة في أوكرانيا. أنتونوف نبه أن إرسال منظومة صواريخ هيمارس M142 إلى كييف ستمكن الجيش الأوكراني من ضرب المدن الروسية، وهو مرفوض وغير مقبول لموسكو. كما أكد أن التورط المتزايد للولايات المتحدة وحلفائها في الصراع الدائري في أوكرانيا من خلال تزويدها بالأسلحة الهجومية المتطورة يقوض آفاق السلام، وسيكون له عواقب لا يمكن التنبؤ بها على الأمن العالمي. كل ذلك يدفعنا للتساؤل: ما وراء هذا التصعيد الأمريكي الخطير؟ وهل يمكن فعلا لمنظومة هيمارس الصاروخية تغيير قواعد اللعبة وقلب الطاولة على الروس، أم أنها في أسوأ الحالات ستعادل الكفة في الميدان، وهو ما يقلق ويتوجس منه الروس؟ أخبرنا رأيك في التعليقات.